السلام عليكم اخوان، تبارك الله عليكم، نتمنى تكونوا ان شاء الله بخير. اليوم عندنا واحد الفيديو خاص بشنو الفرق بين الكاسيط وبين ال filetage. كما كتشوفوا عندنا هنا جوج الروليبات، كاين هذا وكاين هذا. هذا filetage، ها هو هنا، الا لاحظتوا هنا غتصيبوا filetage. هذا cassette. Cassette كيكونوا عنده شي تشراطي مستطيلين طوالين. الفرق اللي كاين هو في الخفه. الى هزينا هذا ديال ال filetage وهذا ديال الكاسيت، غنجبروا هذا ال filetage هذا ثقيل وهذا الكاسيت خفيف. حتى في ال maillots، هذا المايو هذا كيجي ديال ال filetage وهذا المايو هذا ديال الكاسيت، ها هو عنده الشراطي واقفين هنا. حتى في الخفة هذا ال filetage ثقيل شوية على الكاسيت، يعني الكاسيت احسن من ال filetage وعملي على ال filetage وخفيف، الدورة ديالو خفيفة. كما كتشوفوا الكاسيت كيدخل بها الطريقة هذه، ال filetage، عفوا، ال filetage كيدخل بها الطريقة هذه. ال filetage الدورة ديالو ثقيلة شوية على الكاسيت. هانتوما غتشوفوا الدورة الكاسيتي، الدورة ال filetage. هذه الدورة ال filetage هذه ثقيلة شويه. هذا الكاسيت، الكاسيتي كيجيو عنده شي تشراطي هنايا كاملين قد قد، الا وحده كتجي صغيره. كتشوف ديك الشرطة الصغيرة هنايا عاوتاني كاينه في ال roulis، كتنزلها مع الصغيرة اللي كاينه في المايو وكتدخل. الدورة الكاسيت يعني الدورة ديالو خفيفة، دورة خفيفة والوزن خفيف، يعني الكاسيتي عمالي على ال filetage، يعني الكاسيتي حسن. والكاسيتي راه فيه 8، فيه 7، فيه 9، فيه 10، فيه 11، فيه 12. وهذا ال filetage هذا حتى هو فيه 7 وفيه 6 وفيه 8. 8 شوية قليل ولكن حتى هو كاين. 9 قليل ما كاينش، ما كنظنش كاين. الغلاب اللي كاين هو 6 و7 و8 حتى هو قليل. وفيهم العادي وفيهم شيمانو. احسن حاجة هي شيمانو، ماركة مزيانه وعملية. وحتى الكاسيت فيهم يعني فيه العادي وفيه شيمانو وفيه سونراس وفيه السرام، ولكن الماركات اللي مزيانين هو شيمانو والسرام وسونراس، هادو هما الراس السوق. الكاسيتي كما شفتوا معايا، كاسيتي الدورة ديالو خفيفة والوزن ديالو خفيف، يعني حتى المشي ديال البشكليطه غتمشي مرتاح فيها احسن من ال filetage. هذا ما كان. وبالنسبة اللي كيبغي يمشي في البشكليطه وبغى السرعة، راه كيستخدم غير هاد الصغارين هادو، كيستخدم هادو 11 ولا 12، هاد السرعة، هاد الجوج هادو ثقاله، يعني البشكليطه كتمشي مزيان. واللي بغى يخفف الا كانت شي عقبه ولا شي حاجة، كاين هاد الكبارين هادو هنايا، هادي 28، كاين اللي فيها 28، كاين اللي فيها 32، على حسب الدورة ديال ال roulis. هادو الكبارين هادو ديال العقبة وهادو ديال اللوطه. وحتى هذا نفس الشيء عاود، الا بغيتي الثقيل البشكليطه كتمشي مزيان كديرها في هاد الصغارين، الا كانت العقبة كديرها في هاد الكبارين هادو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، شكرا.